السلام عليكم ورحمة الله، كي لاباس عليكم؟ بخير؟ مرحبا بكم في فيديو جديد، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. رمضان كريم، الله يدخلوا علينا وعليكم بالصحة والسلامة والرزق والتيسير، والله يرحم جميع اموات المسلمين يا رب، واللي مريض يا رب تشافيه، واللي في قلبه شي حاجة يا رب تحققها ليه. مرحبا بكم في فيديو جديد عاوتاني، ما عرفتش واش كيتوقع جوج مرات. جيت نشارك معكم اليوم واحد الحاجة اللي هي من القلب، اللي انا جربتها خواتاتي، ما كاين لا اشهار لا حتى شي حاجة، وانا متاكدة كاين ناس متبعيني، يعني هذا الموضوع اللي غنهضر عليه دابا في اخبارهم. وهضرات معايا واحد السيدة في الواتساب وقالت لي خديت من عند قمر، ماشي اشهار اخواتاتي، ولكن اللي كتقلب على الزيت الحرة، اللي كتقلب على الزيت الحرة ما عليكم بقمر. وفين انا غادي نعرف قمر؟ قمر غادي نعرفها من عند حنان بانوراما، المرأة الشجاعة، الشخصية القوية، الإنسانة العظيمة الحقانية والحنونة. حنان عزيزة عليا بزاف. شوفوا الإنسان باين من الهضرة ديالو من الأفعال ديالو، كيف هي مني اكتشفتني عرفتني من الداخل كيفاش دايرة، وماشي أي واحد يعرف le fond ديالك من الداخل. قلتها هي ديك le fond، المهم ماشي أي واحد يعرف يعني الداخل ديالك ويعرف قلبك. شكرا لك حنان بزاف. دارت حنان واحد الفيديو وبارطاجات معنا واحد الرقم ديال واحد السيدة معقولة وهضرات عليها. انا كنثق في حنان، وملي شفت هذيك البوديزه كتوريها لينا، المهم ما ترددتش وهزيت الرقم وعيطت للسيدة. واحد السيدة بحال وجهكم، ماشي من النوع باغا غير تبيع وتشد الفلوس، كتبقى تابعاك يعني بال commande حتى كتوصلك، وملي كتوصلك كتعاود تواصل معاك وكتسولك. انا اول ما وصلتني ال commande كتصوني عليا، وانا نقول مع راسي اويلي نفسك خلصت، علاش باقا تصوني عليا؟ لا، الناس عندهم ضمير، الناس عندهم الضمير، يعني باعت لك ماشي غير شدت الفلوس وصافي، كتسولك واش عجباتك. يا اختي قمر سيري الله يسهل عليك والله يكثر من امثالك. وحيت عجبتني الزيت بغيت نخلي لكم الرقم ديال قمر. السيدة محتاجاش ليا انايا باش ندير لها الاشهار، وما كتسنانيش انا نحط لها الرقم ديالها. السيدة خدامه الله يسهل عليها، كيف قلت لكم السيدة خدامه الله يسهل عليها والله يكمل عليها والله ييسر ليها، راه ما كتسنانيش انا نهضر عليها. انا بغيت نحط لكم الرقم ديالها وخذوا الزيت الحقيقية الحرة. وبلا ما نهضر لكم على العسل، كاين العسل ديال الزعتر، كاين العسل ديال الخروب، كاين العسل ديال الدغموس، وكاين العسل عاوتاني داك ديال الاعشاب. لا نسيت شي حاجة مهم ما شفتوني ما شفتكم، لا نسيت شي حاجة ما عرفت. المهم ماكله ودواء، غتشري شي حاجة غتحطي فلوسك وما غاداش تندمي. كتاكلي بشي حاجة، كتاكلي شي حاجة طبيعية صحية. البنات والله قسما بالله العلي العظيم الى اول مرة قلت لكم غندير الضغمه بحال هكا المذاق، راه قلت لكم ما تمذقتوش من à l'époque. يعني هاد الزيت حره حقيقية وما كديرش الحرقة، زوينة بزاف. انا صيفطت على ديال الزعتر مع داك المشكل ديال القولون العصبي، سمعت قال لك الزعتر مزيان ومزيان حتى للدراري الصغار. الصباح ملي كيفيقوا البنات كنعمر لهم كويس ديال اتاي، كنحط لهم خبيز عسيله مع الزيت الحرة صحية. ما عندنا ما نديرو بداك التخربيق وداك الشيء المغلف، ماشي صحي. الناس اللي عارفه القيمة ديال الصحة وداك الشيء مابقاوش كيخربقوا في الماكلة، راه كلشي ولا كياكل هادشي، كلشي رجع لهاد الشيء هذا الاصلي الاول اللي كنا كناكلو. راه كنفضل انا غير الخبز واتاي وما ناكلش شي حاجة اللي هي ماشي صحية. بارك علينا، يعني هلكنا صحتنا في صغرنا. دابا هاد الشويه اللي بقى يعني ناكلو شي حاجة اللي هي مزيانه. كيف قلت لكم اخواتاتي، ملي كتحطي فلوسك في شي حاجة اللي هي دواء، ماكله ودواء، ما كيبقاش فيك الحال. وانا راه ماشي من النوع اللي كنزعم على اي حاجة ولا نشوف هذه ونمشي ننقز، ما كنزش نوامر وما كنشريش وما كنتيقش. ولكن ملي حطات حنان الرقم صراحة ما عندي ما نقول. الزيت الله يرحم لك الوالدين اختي حنان، والله يرحم لك باك في هاد الايام المباركة، الله يجازيك بخير، لان كتورينا واحد الناس اللي فعلا كيستحقوا الناس يشريو من عندهم. وكيف غنعاود نقولها، قمر ما كتسنانيش انا نهضر عليها، راه كبايع او شاريه بيا ولا بلا بيا. انا خواتاتي بغيت نوريها لكم نتوما، راه الناس كلشي كيتقدى داخل المغرب وخارج المغرب، كلشي كيتقدى من عندها. والعسل الحر بلا ما نقول لكم كيفاش داير، غير نوريكم. سمحوا لي انا كنعاود الهضرة بزاف، انا كنهضر تلقائية، ما كنوجد حتى شي حاجة. وراه قلت جيت جبت كويز ديال اتاي عسيله. شوفوا العسل كيفاش دايرة، شوف غادي نجي حتى لحداكم، نتوما غادي تفهموا يعني احسن مني. شوفوا العسل غادي نقرب لكم شوية، شوف ما كتقطعش، ها انتم شوفي شتي تبارك الله. شوفي العسل كيفاش دايرة، هذه العسل ديال الزعتر. ماشي مشكل اختي، الحاجة ملي كتشريها bio مزيانه وصحية راه ماكله ودواء. راه كنحتاجوا العسل الحر، بعض المرات كيمرضوا وليداتك شي حاجة، راه ديك الدواء عا produit chimique، راه ما كاين ما احسن من هادشي ديال الطبيعة. الثومه، هادشي ديال العسل الحر، هادشي ديال زيت العود، البصله الحمراء، antibiotique طبيعي، راه ما كاين ما احسن من هادشي. المهم انا شاركت معكم الفرحة ديالي. غادي نحط شوية هنايا مع هاد العسيله. طولت الفيديو اختي، طولته، سمحوا لي طولت عليكم الفيديو. المهم اخواتاتي النمرة ديال القمر غادي نخليها لكم في الفيديو. شاهد عليا الله ما واخده شي حاجة، كنقسم لكم بالله في هاد العواشر، ولكن بغيت نعرفكم بواحد السيدة، وكاينين الناس اللي كيعرفوها، انا متاكدة هنا متبعيني حيت تواصلوا معايا في الواتساب. بغيت نعرفكم على واحد السيدة اللي معقولة، ماشي من النوع اللي غا كتشد الفلوس عا كتقول الو اللي خديتي الفلوس الله يعاون، لا كتواصل معاك وكتعيط لك وكتسولك وكيف جاتك، وها من فوق هادشي كامل انسانه كتخاف الله، واللي كيخاف من الله ما تخافيش منه وما تخافيش عليه في نفس الوقت. ها نتوما خواتاتي راه ما نقولش لكم على واحد المذاق كي داير. انا وليت كناكل كل دقيقة. مذاق فن، داكشي زوين، كتحسي بداك اللوغو عامر، ماشي غير فهمتوني، لوغو عامر. كنتمنى تكونوا فهمتوا القصد ديالي. الله يعطيك الصحة. نقولوا لي خويا فمك بعدا عاد هضري. قمر الله يعطيك الصحة والله يكمل عليك بالخير. اختي حنان بانوراما الله يرحم ليك باك في هذا النهار، وشكرا لك بزاف، الله يجازيك بالخير والله يحفظ لك وليداتك. مع السلامة. وهانتي اختي قمر، هذا الزيتون تبارك الله ما شاء الله، وهذا الزيتون جودة عالية، داكشي علاش ال clients ديالك كيشكروا لك داك الزيت وكيبغيوها. الزيتون ثلاثي هذا دابا الزيتون تبارك الله، يعني كنطحنوا لك الزيتون المزيان، ماشي داك اللقطة اللي كطيح حبه الريح ولا. والزيتون بلدي هانت ما شاء الله، ها هو عاوتاني ما شاء الله. اختي قمر والله يسر لك الامور. يعني كنصور لك هادشي باش تشاركيه مع الزبناء ديالك باش يعرفوا المصدر ديال داك الزيت الزوينة منين كتجي.